دي ممكن تكون حساسية للرفض أو rejection sensitivity. في ناس بتكون حساسة جدا للرفض، وكل مواقف حتى المواقف الصغيرة بتشخصنها وتعتبرها رفض ليها. من أول موقف إن حد ما ردش على التليفون، مش أول ترجمة هتيجي إن يمكن يكون مشغول فما ردش على التليفون أو المسج، الترجمة هتيجي هو ما ردش عليا ليه، أو مش عايز يرد عليا ليه. أو لو واحدة صاحبتي أو جوزي أو مراتي جه كلمني ببواخة شوية، مش هفكر يمكن يكون تعبان أو عنده مشكلة، لكن هفكر هو متغير عليا ليه، ويمكن اخد جنب من العلاقه من غير ما افهم فيه ايه اصلا، عشان اتجنب الم الرفض. وطبعا بيحصل خنقه وضيق لان انا من جوايا مش متقبل ان حد ما يحبنيش. وده بيبقى السؤال المهم، هي ايه المشكله لو حد ما حبنيش؟ ناس كتير ما عندهاش اجابه للسؤال ده وما بذلتش مجهود ان هي تلاقيه، ولكن ممكن تكون بتبذل مجهود رهيب عشان ترضي الناس وتلبي طلباتها ورغباتها بالزياده، عشان اشوف بس في عينه وفي كلامه ان انا محبوب وكويس. دول بنسميهم البيبل بليزرز. عاده الحالتين دول، الريجكشن سنسيتيفيتي او البيبل بليزنج، ممكن يكونوا علامه على بنى مش قوي للسلف استيم، او علامة على ألم لرفض أو إهمال متكرر من الصغر، رسخ معنى إن أنا مش مهم ومش غالي قوي. فده بيبقى جرح أي شوية هوا يعدوا عليه بنقول أي، ونترجم تصرفات الناس حتى لو طبيعية جدا على إنها رفض لينا، وفي معظم الحالات ده بيكون أبعد ما يكون عن الحقيقة.